حتى اهلها ما عندي، تايهه يتيمة وتايهه على بختك. زين لعد امشي وياي. عم بوصمون ابيض ابيض يا ولد. وينكم عباخانة؟ خافوا عباخانة. شوف 55، اريد اشوف شلون 55، يقول لي 55، اريد اشوف شلون 55، شلون 55، شلون 55، خمس شجارات كل شجاره 14 قرصة، شلون 55؟ ولك خمس شجارات كل شجاره 14 قرصة، شلون 55؟ انت يوميا تاكل جنجرات. بابا مو داحلف لك بالعباس 55. وين راح يعني وين راح؟ وانا ايش مدري اذا اسوي؟ الفلوس؟ دوري بايك هناني مو؟ راحت الفلوس؟ وين راحت الفلوس؟ وين راحت الفلوس؟ وين راحت؟ يقول لي هذا البنطلون دوري وفضيني؟ انا ايش قد غشيمه؟ الفلوس اللي تاخذها تخليها بجنب بنطلون مو فوت؟ عشان الصوت دوري تدوري؟ فوت ابو دروب. ايه فوت ابو دروب. ابي فوت. قول لي 55 55. ها حسين يابا حسين بالموت لما حصلنا طحين بنسوي وتعال شوف ايدي والقاع. مو حرام عليك، مو حرام. اصيح بعد اخاف ما حد يسمعك. كلش خايف مو؟ اصيح كلش خايف. ايش قد خايف؟ ايش قد خايف؟ ولك الدرهم انت تاخذه يوميا، المرقه والتمر انت تتعشى بيها، مدى شبعك؟ مدى شبعك؟ من عابد ذيك المرقه مال المجادي. عيني وش جابك علي؟ ابوك لما ما خلاك وكيل علي؟ ايه بالحوش مالي؟ يا هيك انا هم لي حصتي، حقي وثمني. حقي وثمنها. اجى حسين هيجي؟ اجى حسين؟ عفي عليك يا حسين عفي. هاي حق ال6 سنين اللي ربيتك بيها، حق السنين اللي قضيتها فيها الخبز حتى اسويك هالكبر. عفي عليك. روح الله عليك ورايتك بيضة. عفي عليك خوش ولد. لعد ليش؟ هاي تاليتها، هاي تاليتها، هذا الحوش ملكي. خوش ولد. ايه يا خايبة يا سليمة. ايه ولد صدق لا قالوا، صدق لا قالوا مركلة مثل السمكة ماكولة مذمومة، صدق لو قالوا. ان شاء الله هم راح تجي ورا نص الليل. وقت جايين ورا نص الليل؟ ولك يوميا تجي وانا نايمة. واذا انت مثل الدجاج نايم من الساعة 8. بفوت ابو الدروب؟ جيب الدرهم. جيب الدرهم. جيب الدرهم، هاي هي، جيب الدرهم. فضيها فضيها. يضحك، اخذ. جيب. يجازيك الله. اي ما شاء الله. هاي هي. هذا شلون حصانة تروح؟ كانت عربانة واحد ما يدور. ايه ايه كل الناس بالسطوح مرتاحة واني وحدي الو. وسمتك سمتك سمتك. منو؟ سليمة خاتون. يا يمه خاتون. منو منو؟ سليمة خاتون أنا مصطفى. يا يمه مصطفى. يا مصطفى. مصطفى. مين مصطفى؟ الله يمسيك بالخير، شلون مصلحة سليمة خاتون؟ تراني هواي مقصر. مقصر؟ اي والله مقصر، لكن ما تدري ايش قد متأذي ومقهور، واحد ايش ينسى اللسان الحلو كان مثل الشجر. لو القلب الابيض مثل الجمار. الله يرحمك برحم الواسعة يا ابو حسين. اتذكر من كنت اجي وياك شلون مدارك يوم الاربعين. اقول عيني انت مو مصطفى الدلال. مسكين الداحي باب خيبر، كل ما افوت من يم البيت قلبي يمرد وما اقدر اعين على الباب. الله يسلم قلبك يابا. واحد الشمسه. لا تجي تقعد شوية يابا، انت مو غريب. 5 دقائق سليمة خاتون. خليت الجماعة بالقهوة قلت اشوف ام حسين. الله يسلمك يابا. صحتك شلونها؟ الله يسلم صحتك. وحسين شلونه؟ بعده بالمدرسة؟ من زمان بطل. اي والمدرسة ما توكل خبز. يابا يراد لها كيس كبير. حقك من رخصة السليمة خاتون، ده ورد الجقارة شوية من الفار. غالي يابا غالي. الجقار غالي وتسمع. بعده مثل ما كان. وش يتغير منه؟ يعني ترميم، تعميم. والمن اشو حسين بوحده بحجره تكفي عيال، وهاي الحجرة فارغة. ومن يكسر يسوي شيء والدنيا حرب وكل شيء بالنار. هي حرب لا بلا اسود. حرب بلاء من الله. ارادته. معلوم ارادته. ارادته يا معلوم. الحرب شر وخير. شر هذا الغلا الاسود، الشكر، الشاي، الخام بالبطايق، وما يدري واحد ايش وقت تجي له قنبلة وتفرق. يا ساتر يا ساتر يا ساتر. يا ساتر يا والخير يا محمد يا ساتر. الخير اللي عنده مخ. والواحد منين يجيب المخ؟ المخ موجود سليمة خاتون، يعني قابلها بنشتري بالبطايق. اكو ناس عندهم شوية مخ، شوفيهم يطلعون ذهب، شوفيهم ما يعرفون الا شلون يحصلون فلوس. الدنيا ما بيها غير الفلوس، الله وكيلك ما عنده عانه ما يسوى عانه. اي والله يابا صدق لا عاد حلقك. بعدين تجي الاخلاق والناموس. ايه المهم بني ادم لازم يصير عنده فلوس. ذاك الوقت الناس تقوم له بالصلوات وترش دربه ما يورد وتسوي له تمثال، الله وكيلك تسوي له تمثال. وكل الناس تصير غلطانة وبس. هاي دنياتنا يا ام دنياتنا يا ام حسين بدك تمشي لي قدام. بس واحد لازم يعيش، ياكل خبز، واكو ناس قاعدة تجي لها الدنانير. ذولا ما ادري منين يجيبون الفلوس. يعرفون شلون يشغلون دماغهم، والفلس اللي عندهم ما يذبوا بالشط يعصرون منه فلس. لا عقل سليمة خاتون، عقل. فجل يا فجل، شاوش العشاء يا فجل. هذا يا فجل والناس كلها تعشت. الساعة بالتسعة إلا عشرة، مو نحسان السليمة خاتون. لا عين جاج. اقول يعني شو حسين ماكو شنو نايم؟ يطلع المغرب وما يجي الا ورا نص الليل. دق قلبه. مو كان يقدر يطلع بالليل حتى هذا يطلع له فيني من الطوالة. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الله. ايه الناس كان تشيل بجيبها مخيط للطنطل. والحراميه كانوا وزد من الملائكة بالبيت المسكون. وهسه ما شاء الله ولد هالقداته ما يخاف يرجع للبيت ورا نص الليل، ايش قد عمره الله يسلمه؟ ايش مدري نزول نزل له يمكن 20. بعده صغير، بعده صغير. المهم سليمة خاتون الدنيا دا تتغير يوم على يوم، والناس بهالايام دا تدور فايدتها. يعني يرحم لابوك اذا السيارة توصل للكاظم بنص ساعة، ليش واحد يركب عربانه توصله بساعتين؟ اذا اكو فرن يسوي صمون ويطلع 100 صمونه بربع ساعة، ليش الخبازه واقفة على التنور والدخان عامي عيونها عميده تطلع لها بالساعة 10 قراص؟ ها؟ الفرن يسوى 50 فرينه. والخبازه منين تجيب الفرن؟ يراد لها دنانير. 30 دينار، 30 دينار، اذا عندك هسه 30 دينار. اسويه شريكه ويا قد واحد عنده احسن فرن باقصى. ومنين اجيب لي 30 دينار؟ على كيفك. اي بس مو احسن لك تنامين للظهر وتجيك حصتك حاضره محضرة؟ شلون انام للظهر؟ ما تشتغلين وتجي حصتك للباب. ومنين اجيب الفلوس؟ من التنور المهدم؟ ما ادري والله. كان كسبتي ذهب سليمة خاتون. شلون اكسب ذهب؟ الانجليز مالين العراق، مليون انجليزي وهندي وقرقه وسيك، ما علينا من كل شيء. اذا الفرن يوميا يريد يذب له 1000 صمونه، هذا مو ذهب. الانجليز ما ياكلون غير صمون. ومنين الفلوس؟ معقولة واحد غريب يتحنن علي؟ محتاج وكلش خوش ادمي، صدقين الداحي باب خيبر. انا لو عندي لا انطي واصير شريكه وانا الممنون. يا ريت جوا ايدي فلوس. سليمة خاتون، التنور يهد الحيل وانت واقفة الصيف والشتاء، والتنور يهد الحيل. من زمان مهدود حيلي يا ابو ابراهيم. مو انت لازم ترتاحي، لازم تنامين مرتاحة. ويسعدني الحظ. شكو بيها؟ يا ما ناس تعبوا وجتهم فلوس، واكو ناس دا يحصلون من وراء الحرب وقواني ذهب، واحنا خو ما نريد نغش بالشكر والشاي، الشغلات حلال الله وكيلك ما بيها صعد ونزل. هم عايزه اني اشتغل بالحرام. عجيب، الفيلم باجازه من الحكومة. ويطلع 1000 صمونه باليوم. يطلع ازيد وهسه تشوفين بعينك. واروح ذاك الصوت. منطقة مال انجليز من اول باب. خوش انا بشتغل للانجليز. انت جابك عليهم، انت قاعدة بمكان تجيز حصتك حاضره محضرة. ويكون حظي كبير. سليمة خاتون، من توكل على الله فهو خير المتوكلين. واخلص من التنور. تخلصين وتعيشين رغد. وقت اجي على الفلوس؟ فلوس يا فلوس. شبيك؟ وانت تعرف ابو الفرن زين مثل ما كنت تعرف المظلوم ابو حسين. انا تعصبت سليمة خاتون، يلا ساعة بالتسعة يلا. ابو ابراهيم. اذا هيجي، اذا تجي بعد يومين تلقى الفلوس حاضره. سليمة خاتون، انت لازم تنامين مرتاحة وتجيش بالفلوس الحلوة. سلم عليك سليمة خاتون. الله وياك. سلم عليك سليمة خاتون. اكو ناس من وراء الحرب دا يحصلون قواني ذهب، مسلم عليك. الله وياك. سليمة خاتون. الله وياك. بالدنيا. اكو ليش ماكو؟ اكو. اكو يقولون اكو حمال بالشارجة صار تاجر ما شكر وشاي. يمكن انا هم اصير. يمكن الله شافني مسكينة ومظلومة وقال خل اسعدها آخر عمرها. من انهزمت هالقهوة القشرة هاي. خير ان شاء الله. انهزمت هالقهوة القشرة هاي. خير، شو لسه ما نايمة؟ وجع. والوش؟ غادية جنازة، أرجع تراني بس كم يوم. اليوم ما مسوي عشاء. عندي تشريب طماطة مال الظهر. تشريب طماطة؟ صارت تشريب الطماطة هذا غداء وعشاء. اي بعد الناس ايش تاكل؟ تاكل تشريب طماطة. ابو حسين، اي اول ما عندك مشروب خبز؟ ماكو. ماكو. مي بلوله. ليش ما تروح تاكل بالقهر ما تاكل صبح؟ ارجع تنامي تنامي. يا كان حميتي شوية، ما تشوفيه بارد مثل الثلج. كان حميتي، ما تروح انت تحميه. خلف الله عليك. كان حميتي. اي والله خلف الله عليك. جنبيتها للفقر. كان حميتي. هاي هي. هاي هي كان حميتي. ها ما شفت راحة بعمري كله، ما شفت راحة. بل كده اشوف راحة من ورا هذا ابو الفريد. الحق اعمى ما يشوف وين يخلي ايده، بل كده يخليها على راسي واستراح. يا رب يا رب. هلا باباتي، هاي ايش فيك؟ مرهون يا مرهون. ام حسين دادا مرهون، الليلة لا تصيح علي، هاليوم ما عجنت وباكر ما راح اخبز يابا. هيك هسه نعسانه وتعبانه، باكر احكي لك عيني. ايه بيها الخير. بيها الخير. سليمة خاتون، تمشي وياي ذاك الصوت، ذاك الصوت. لازم تنامي للضحى، انت لازم ترتاحين، لازم ترتاحين، لازم ترتاحين، لازم ترتاحين. وش يقولون علي الناس اذا شافوني قاعدة ما اشتغل؟ وجعانه صار واقفة ورا التنور ما توجعت، اليوم اتوجع. لا عيني لا، اقوم اجر التنور. لا لازم ارتاح، خلي انام. لا خلي انام، خلي انام، خلي انام. عنده فلوس. شوفوا شبع، عيني شبع، واللي يشبع يسوي الاكو والماكو. يما يما واحنا شو درينا؟ يمكن ما شاف خير من ورا الصولة. اي يمكن ما شاف خير من ورا الصولة، كل واحد يعرف مصلحته. هذا شو الحكي ابو حسين؟ الدينارين والثلاثة انت تجيله من ورا الصولة مو خير. وانت يا مرهون يا ابن الخايبة، وانت يا حماد يا ممت الجوان، شدوا وتعبوا من الصبح للمغرب على مود دربه. ممت الجوان هو اللي خلفوه. يما ما سكتون سكتوا، الناس من تصير عندها فلوس تتخبط، ليش احنا ما نعرفه للاغا؟ كانت صايته مالحة ومرقعه. كان ينام وياي بالطاوله، فلوس عشا ما كانت عنده. هسه يملك نص الدنيا. ومنو عنده فلوس بهالدنيا وما صار براسه خير؟ ما تقول لي منو؟ بس انت ما تعرف المن باع الطاولة. اوه اي مضاعف ما ادري، خاف تحكي هندي خاف مو هندي. انا مرد للطماطم، هذا عزاك ان شاء الله. شوف ايش سوى هذا مرد للمسواك. شوف شوف شوف، وانت عينك حسين جاك كل يوم قاعدة وخليتنا بلا خبز. شفتي دادا انا شحال البارحة الليل كله ما ايش ما يخالف يا حماد، ايش ما يخالف؟ اي كل شيء على البال، مال الاغا يبيع الصاله والعربانه مو على البال. انا عرفتها من ريحه ذاك الصوت. ردت يشتري لنا 3 روس خيل، قال لي والله لو تطلع براسكم نخله زين مال الحصان ما اشتري لكم. انا تكاتب من ورا الطاولة. ليش يا تكاتب؟ والدنانير اللي يجي ياخذها الاسود مو فلوس؟ هو جاكو عنده بالطاوله. طلق 3 روس تفطن على الخندق. وعربانه طريقه من زمن مدحت باشا. ايه ولا فندي راح قعد لي بذاك الصوت. الفي السمين لا يسمع حكاية شرطي مرور ولا اخ انكسار ولا شمس تحرق يا فوخه ولا حصان وقع تعال قومه ولا قمشي. من قمشي على ظهر امه وابوه. انت عربنتي وصنعتك بيدك وباكر تلقي لك شغله. ملاك هاني وهذا ولا تسخن يا ابن الحجية، بغداد مليانة طوايل. هذا حكي ما يوكل خبز. ابن الحجية ما كل يوم واحد مات من جوعه. حمادي وال20 سنة اللي عشتها بالطولة تروح. هسه ما تقول لي يرحم الابو، قابل الطولة مالتنا مال خلفنا، اشو تظل بيها 50 سنة مو 20، هم تبقى سايس. ايش قلت لك من اجا الافندي يضرع على الطاولة؟ ما قلت لك اكو من وراها فتح حسبه؟ قلت لا يا ابو هذول بلديه جايين يقدمون الحواش، يا بلديه يا دكان شناوه. الحاصل الخيل مدى تاكل وباكر راح يجون ياخذوها. ايه لازم بطنها قبض مثل بطن راعيها. ايش قد داريت للاغا، ايش قد كنت احير شو اسوي؟ اللي ما ادري كنت ادلك له مثل ما ادلك للحصان. يا رب ربي مرتي رديفه ما تداريني هيك مداره. لا تضحك علي يا حمادي. على بختك ابن الحجية، بس واحد يحكي وجدانه. خدرتها بالفانوس حسبالي قريح. شوك ورا صفنا ابن الحجية. هذا اخر يوم نقعد بيه بباب الطولة حمادي. لا تدير بال ابن الحجية، لا تدير بال. ايش ما ادير بال؟ قل لي قابل قلبي صخر جلمو. ايش ما تقول لي شو نسوي؟ قابل نقتل نفسنا. سليمة الخبازة من مات رجلها ما سوت هالشكل يا عبد الحجية. انت ايش مالي ابن الحجية ابن الحجية؟ الرجال الحج ويا النجف رايحة. لا ايش رايك والله وياك؟ ضل اصحن بنفسك صحيح. حمادي الخاطر الله ما تقوم تذكر وانت اليوم قاعد بطال. ايش رايك والله وياك انت مثل مرتي رديفه بالحبايه تسوي كوباية. يا حبايه يا كوباية. ابليس هذا وقعد على راسي من انباعة الطولة حمادي. كنت مثل السلطان والطولة مملكتي. كانت بيت 7 حصونة وعربانتين و3 عربانشية وسياسة 2، والاغا ما كان يعوفها منا لهنا، اذا مات حصان يشتري له 3. كانت الدنيا غير دنيا. ذراع الخام ب 12 فلس، فرصة الخبز بفلسين، ولما تفوت عربانه في الجادة الجهال يقوم يصفقوا له يصفقوا له يصفقوا له يصفقوا له. وجدت الحرب وشالت الدنيا بالنار، وشالت الاغا وذبت بذاك الصوت، وماتت 3 حصونه والاغا ما اشترى ولا خروف اعرج. ويوم على يوم الطولة تتقدم قدام عيني مثل الواقع بذاك الدار، وما حد يدير الابال غير ابن المقرودة مرهون ابو قنبوره، وتاليها تنباع الطولة ويضيع كل العمر. أنا رايح مرهون. بتروح شعلة يمك روح، ولكن حمادي شوف شوفها شلون صايرة عتيقة، مثل الشايب الخلصان عمره. باكر عقبه توقع والطم العمري كله اللي قضيته هناك كله. بلاك تشبيك؟ هم لقت شرايه اللي يشتروها، والخيل لقت شرايه، والعرباين لقت شرايه، بس انت يا ابن الماكل الدود مرهون، منو يشتريك؟ منو؟ اكو من يشتريك. الموت، القبر احسن مشتري. ولك بابا دخلت الداير، ولك حماده حماده. احكي يا منور، اشبيك؟ ولك حماده يا ولد مريم شو سويت؟ يا هذا يوم اسود وزنجاري. حماده حماده خلصني، رح نغرق. شلون نغرق؟ الشاب وصل للخان. اقول لك رح نغرق. على كيفك تصحي. ايش على كيفي؟ ايش على كيفي واحنا رح نغرق؟ الخان كله رح يغرق. شلون نغرق؟ قابل عندنا نزيد. من المايات، المايات عيني ما خيرية ما تزوقي. يعني شلون يا خيرية ما تزوقي؟ يومية تشل عبايتها على الحبل وتقعد مطعدة تغسل، لا هي لا عجل، وتالي تعالي في المايات علينا. كيفك تصحي لا يفزن الخير؟ وش مالك؟ مالك على راسها علينا؟ تبتلينا بيها، يعني ماكو واحد يشتغل عند الحكومة. روحي خلصة. على كيفك اقول لك الخاطر على راسك تزيد الخير. بس الخير. سوي لي شعري يوم واحد. يا تبقين بالجهنم، بس الخير لا يفزن. تعال اقول لك ما يجي رجل هو فاهم وياه. شوفي انا هذا بروانه، وينه بروانه وينه؟ شوف عربتي صار لي 5 سنين بالخان، وزين اعرف شنو انتم وشنو احنا. انتم مليانين قراد ومن واحد يغسل تغارون مني. وشنو؟ انت بعد قاعدة بالخان؟ انا قاعدة بحجرتي ودافع ايجار دنانير. واحدة ندفع عيني قبضات مع سيفان. يا عمتي ليه؟ ما بحجرتي. ويمكن الخال فزن والله. شلون بكيفي؟ بكيفك حوالك الخال ماله مع الخلطة. عيني لا ما رجلها حيجي دعوة عيني ردوفة، ايش دعوة؟ ايش دعوة غايرة من رجلي؟ عيب خيرية، عيب، مو قدامك الرجاجيل. وذاك ابو قنبورة، حاسب نفسك رجال. ايش خيرية؟ ترى صدق انت فد واحدة على الصدق. عرفتي؟ يوم يا جاي سكران وروحتك تخرخر. انت جابك علينا يا احنا عربجيه. انتوا ايش جابكم علينا؟ ان شاء الله ما ينطلع منه. شلون ايش وقت يطلع هسه الرجال على جيه؟ شو اقول له لو شافه؟ هداده وش نقدر نحكي قدام حسين؟ اي ما شاء الله. وين اخلي الفانوس؟ خليه هناك. لا صافر وراسم علينا كل الشياطين. يا الشياطين ذول العورين الشرحين. وانت بالدروب. ورا الشطوط وين راح تروح؟ وين ما اريد اروح. ايوه لكن بدال ما تقضي النهار بالشطوط والليل بالقهاوي، روح دور لك على شغل، على عزاء، ايوه لك مو اني حرمه. اذا تبطلين الخبز للتالي ادور على شغل. ايه تدور، اخ شلون تدور؟ وين تدور عيني؟ بسينما الزوراء لو على الصحبة والبايسكلات تدور. تعال اقول لك، هاي انت ايش مدريك؟ اشو النهار كله بطرحها على الحصر مثل مراية القمعة رجلي. تفوت ابو الدروب؟ فوت. تجيب الدرين. جيب الدرين. نخذ يلا امشي. اجرك عند الله ما يضيع. منو عاني منو؟ سليمة خاتون انا مصطفى. اي عاني تفضل. يا الله يا الله. متاسف. سليمة خاتون شوية تأخرت عليك. لا عيني، بس شوية خليتني بالواحد. ها حقك حقك. سليمة خاتون يبين ما مشتغلة اليوم. ايش حالي يا ابو ابراهيم؟ لا خير ان شاء الله. صحتي تلف. لا يا بالبشر خامو ماكينة يشتغل 24 ساعة باليوم، هم لازم يستراح. اي الماكينة همينة يراد لها راحة. بس عين ابو ابراهيم، انا راح ارجع للخبز. اي راح ارجع، اخاف يا عيني، اخاف لا يسحبون مني الاجازة، وهي ما تتحصل الا بطلعان الروح والبراطيل. سليمة خاتون، ايه سليمة خاتون، النبي عليه الصلاة والسلام قال لا تستعجلون فإن العجلة من الشيطان. والآية الكريمة تقول عسى أن تكرهوا شيئا وهو خير لكم وأن الحاصل. اليوم تعطيلتي صار من وراها خير. اي وهسه صارت الحسبة، صارت ونص. اي خاشي ما كان متأكد الإنجليز راح ياخذون منا صمون لو لا. وهسه هسه تأكد، اجاله كتاب من الضابط الكبير ابو 7 نجمات، يوميا 1000 صمونه والحبل على الجرار. سليمة خاتون الله رايد لك الخير. الفلوس حاضره؟ اي اني ابو ابراهيم، بس مو لازم اشوفه لهذا خاشيك الارملي، مو لازم اعرف من هو شلون. اي معلوم معلوم. اي يابا شلون؟ لازم يعني قابل تردين تذبين فلوسك بالشارع؟ لا عيني شلون يصير؟ تردين باكر الصبح. اي اجي اخذك على ذاك الصبح. زين عيني باكر هم ما راح اخبز. خوش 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 خوش. سليمة خاتون، سليمة خاتون. اي عيني الفلوس وتجيبيها وياك. اي عيني تأمر ابو ابراهيم. اي اقوم اسوي لك شاي. هلا شلونكم هذي؟ هلا بيك. يلا شو لسه مفتح؟ شو تسوي؟ هالشغلة الوسخة هاي، ماكو من وراها بس عن القلب. الافندي محمود بن الحالة شقوات اخر زمان اخذ بايسكل من الظهر وليهسه ما رجعه. لكو انا قلبي صار مثل النار، اخاف انباق وانا ليهسه بعد ما في فلوسه. حقك ابو مهيدي حقك، بس يمكن على جاية. لا على جاية على روحك. اقول صحوبي؟ ايه. هم زين شفتك شكو؟ قلت بلكي فد ربع دينار من فلوسي. شنو هاي يا حسين؟ البارحة نص، اليوم ربع. صحوبي غير محتاج. اي بابا انت تعرف ايش قد صار ماخذ من فلوسه؟ 6 دنانير، يعني على هالرن ال 18 دينار مالتك بيومين راح تخلص. صاحب ولا يرادي شو اسوي؟ يا اخي انت وراك بيت ما دا افتهم. تقريبا ابو مهدي تقريبا. تريد اخذ لو دراهم؟ دراهم بدونك. اي والله اي والله اي والله، مو تدري لما ابويا قاعدة. اي هاي لويش؟ ادري. تقول لك انا شو محصله من ورا الخبوز؟ حطها بابا حطها، اذا انت طير نص فلوسها وانا هم طول ام فلوسك عندي، بس انا غير اريدك تتجمع وترجع تكمل مدرسه، تكمل دراستك، بيع الخبز ما يوكل خبز، وانت ما شاء الله صرت رجال، وابوك ابوك الله يرحمه كان يريدك تطلع دكتور. راح اطلع دكتور من التنور، بيض بلايك شور. تعال اقول لك، اشو انت هالايام دكتور هواي فلوس، اي لعد وين وعدك ورا الصيف راح ارجع المدرسة يا حسين؟ راح بالصيف بعده ما خلص، راح تخلص فلوسك قبل ما يخلص الصيف. لا تخاف، البركة بالحجيه، ابو راح اظل مدد على الحصير كل عمرها، اخرتها ترجع للقبور. ان شاء الله ما ترجع، وهذا احسن لمستقبلك. يابا يا مستقبل، مستقبل راح من مات ابوي صاحي. لا، اذا تكمل مدرستك المستقبل ما يروح. وإذا نسيت القراءة والكتابة؟ تتذكر بالعجل. وش تريدني اطلع؟ محامي دكتور. اي بابا هسه على الاقل تدخل مدرسه الصنايع من ورا السادس. هذا عمر. اي مو بعدك شاب. وكيف ما لما يجيك الربيع. لكن مستقبلها ما اريده. اريد اعيش اليوم وبس. قلبك صخر جلمود ما حن علي لا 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 والتعب طرب وبكم هاي شنو ابو شيبة؟ اليوم بيت طالع 7 قاصر؟ كان 7 قاصر كلها بنص بحرك مني بالمراقي. لا والله لا والله الشيخ حمادي ولا زوجشني انا على طول اريد منه عرق ابو الفنكه. بس هو ينطيني عرق ابو الكلبشه ويغثني ويوجع راسي. هو بهالحر يشربون عرق يا حمادي بهالحر. صحوي وذاتك لو انت بمكاني لجان تشرب كرابة عرق. ايش بيك؟ مقهور على الطاولة؟ يا الطاولة قحط ذاتك قاعدتي كلها ما طولت يومك. بغداد مليانة طوايف. قاعد على وش؟ على مرهون ابو قنبوره؟ اي مرهون ابو قنبوره. طلع صايم مصلي من اول باب. قاعد يضربوا التمن والدجاج على روح الميتين. اقعد اقعد ابو شيبة. صحوبي هاي السخته مالتك صايرة تروح وتجي. احكي لنا شنو القضية؟ احكي لكم. يوم شنو؟ يوم جمعة. يوم جمعة. اقدر صحوبي. اي ركبت عندي فد واحدة ما دام من ارتباط. حلو. قمر خبو قمر. حمادي اليوم صاير غرامي. وبالحب اني غرامة. زين وتالي جاية قلت لها عيني خاتون وين زين تروحين؟ قالت لي العلوية. زين قلت لها خاتون امله وبلا امله. قالت لي وين علوي غبنتي لفعه مني. عمري خاتون ودير. الخاتون قاعدة وراي. بعد شوية اسمع لك فتحس عبالك حس سليمة طايشه. من فضلك عين مستعغبنتي ما تجي تنزل السقف الدنيا ما تنحمل. ونزلت نزلت السقف للخاتون واشتم لك فد ريحه لك يا جمال يا عنبر ورد. حمادي هاي طلعت قصة عنتر تقعد على نقعد. عنتر ولا شمر ذاتك كلكم على راسي. تسلم. زين وتاليها؟ تاليها مشينا شوي كله واسمع لك الخاتون تقول لي قاطله من فضلك عين مستعغبنتي ما تجي تصعد السقف الشمس راح تحرق غاشي. انزل لك قاطله اصعد السقف واستملك ريحة الجنة مرتله. لك صدق حقها إذا الشمس يحرق اليافوخ. ايش الزبد شلون ما يموت. تقعد. مشينا شوي كله واسمع لك الخاتون قاطله اخي تقول لي انا من فضلك مستعغبنتي ما تجي تنزل السقف راح اختنق. انزل السقف على الديدان وصلنا للعلوية. داعيكم البدني 20 مرة بصعد السقف نزل السقف صعد السقف. وشمي طبق راسي حلقي تلب ريحة الورد والقداح من نزلت نقصتني درهم. هذا هو بعد شكو عمري خاتون. مع السلامة خاتون. لك يا حماد يا عبد الزفرة هي هاي مرة ومرتك مرة. وش ماله؟ ايش ماله يوميا مسوي 9000؟ لعل من هاي اليوم راح اتم الوراقي. شو اسوي؟ لا صحوبي من حرق قلبي شو اسوي؟ دير بالك لا توقع، اخ منك حمادي. صحوبي ليش اغداد؟ غثيتك بشاني؟ لا بس اريد اسالك، جبت مصرف للبيت؟ لا على وقتك جبت 100 فلس. وبيش اسكرت؟ اوه خرج نص ربع عرق. ادري بس بيش؟ صحوبي انت تريد تخششني بيعة ومصرف، ما يصرف لي الحكي مالك. هو ضرب لي الاسطى غفنشي. عليك حمادة حمادة اشوف هدومي. ايش رجيبه؟ والله اذا عليك حبي ترى طلقت. وي يوم عيد. ايش على ابو الفخر؟ هاي هي هو ايده من اجل افندي. شو مثل بزازين واحد مقابل الاخ. اكو واحد يبقى لي هسه على بايسكل؟ شنو؟ قابل واحد على صلاة المغرب؟ مو صار لك 5 ساعات؟ لا 20 احسن لك. لك طولها. بايسكل كان منطوب القهوة. واني ياهو مالتي، بايسكل طالع لو ما طالع؟ هاي من كثر بايسكلاتك الطالعة مو؟ لك شو النهار كله مصوب على الحايط. بعد 4 ايام يجي راس الشهر، عود انا انت تدفع لكم ويا راسك وياها مو؟ قمت تجدي؟ هي هاي المريضة من الطرف؟ اشو تتعاين؟ تشتغل لي من جدة؟ لا اخر! صحوبي عيني انت ولد الطرف هاي شنو منه؟ يا غدار ابو شكر شد؟ زين لك زين، هاي لك. زين؟ شو تريد تسوي يا اخي؟ اريد اشوف شو يسوي لي؟ انا لما اقدر الخنجر واقف بالعقد وحيلي جا طبره. وين ماكو واحد زفر ساعة القاعدة جايبه علينا. يلا يلا صحوبي. خلصناه. من الشغل هناك. فيها ايش بيك؟ دقيقة واحدة بعد ما اقدر اقعد بالخم هذه. انت ردتي للخم هذا يا تماضر. يا حسين عبالي اخلص من اهلي. وش دعوة الخوف؟ وما يجوزون مني الا يقتلوني. بس يعني يلا يلا الحجرة يلا. ما اروح ما اروح. هاي ايش بيك تماضر؟ ما اروح. ايش بيك شنو القضية؟ شو تماضر ايش بيك عندي؟ فهميني؟ شو؟ تماضر ايش بيك؟ اليوم الظهر طلعت اشتري خبز. شفت فتى عربي لابس عباية سوداء وعقال يفنزر علي عبالك يريد ياكلني، وانا كنت وحدي ورجعت لك للبيت ارجف مثل السعفة وظليت جوعانة واتناكل سيدي سيدي. وقعدك هذا كله من الخوف؟ لا مو خوف مو خوف، والله ظهر طلعت مرتي اللي شفته قاعد خاف من بيتنا يخنزر، واني انزولت وقلبي عصرني من الجوع، ما ادري امشي بطريقي، ما ادري ارجع، وابو عقال كان وراي. وراك؟ ايه. ومنين اجت؟ ايش ما ادريني. حاجاج؟ لا بشر يخنزر من دق علي، يمكن اريد اجي يراقبني. بس يا عيني والله كل شيء ماكو. شنو كل شيء ماكو؟ انا بعد ما ابقى بالبيت. وين تريد تروحين لعد؟ 7 قصور؟ ما تروح للبيت. لا اعرف مرية قبل كانت قاعدة بطرفنا اسمها نشمية، يقولون هسه قاعدة بالكرادة يم البوليس خانة، بس نندلها ونقعد عندها. وانت الله ذكرتيه؟ وكنت بليا فكر، كنت ما اريد كل احد من اهلي يشوفني. ها حسين شو تقول؟ انا ما ارجع للبيت. زين. زين نروح، يلا تمشي تمشي. اي الله يخليك الله يخليك. منو؟ أنا خالة نجمية. أنا تماضر. خالة نجمية، يا هلا يا هلا يا مرحبا خالة نجمية، يا هلا يا هلا، تفضلوا عيني تفضلوا، أهلا وسهلا، ايش عجب ايش عجب، تفضلوا على عيني، يا هلا بمنظوري، يا هلا عيني، شلونك عيني منظوري؟ أمك شلونها؟ الله يسلمك خالة نجمية ويعطيك العافية. يا هلا ويا مرحبا، هاي زوجتي على الخير. من اهل الطرف، اوي عيني الشباب يوم ونص هاي هي، اي عيني مضبوط، شلون اندليتي فيه؟ سألت العطار ودلاني، هاي كلهم يعرفوك خالة نجمية. 7 سنين مو قليلة عيني. هواية يذكروك بالطرف. اوي ظلي ذكر هجولوني بليلة سودة. لا والله دايما على اللسان. لا عاد انا شو معرفني انت قاعدة هنا بالبوليس خاله؟ إيه غير كنت اسمعهم يحجون. عقبش كنت عايشه ويا كاوليه مو ويا اهلي. خاله نشميه الاهل ظلام. نزول نزل على الاهل ان شاء الله. وش عجبها جاية عيني منظوري؟ مو خاله نشميه مو انا اللي طلعت من اهلي. ايه فيها الخير فيها الخير. عيني الاهل ما ينحملون. خاله نشميه يريدون يزوجوني الواحد يبيع دهن ودبس بالعماره. دهن ودبس؟ وصدقتي؟ يمكن النهار كله حافي ورجلي مفطره. عيني والعماره وين صايرة؟ اوي اوي من الاهل، اوي الاهل يكذبون، ماكو واحد يغلبهم بالكذب. لو رادوا يكسرون رقبة البنية ابو عين الصغيرة يسووها هالكبرها، والشايب ابن 20، والرقاع قنداتشي، وابو بيع بزاز بسوق الكبير. اي مو سواها بيه. خالة نشمية انا شفته فد مرة واخترعت منه وخشيت الحجرة وقفلت الباب عليه وما طلعت طول النهار. يعني حقك حقك. كان اكبر من ابويا ولحيته هالكبرها وضاربه صفح. وين لقولك اياه؟ بيا زبالة. كانت جبتين لابويا من العمارة. اوي عيني اوي اعرف دقايق الاهل عيني دخل لصف. اي خالة. اوف عيني اعرف مصايب الاهل اعرفها. اوف اوف من الاهل اوف. تفضلي عيني. انت شربي خاله نشمية. لا عيني يعني هسه شاربه. اي عيني حكايتنا وهسه وين قاعدة؟ كم الارمن؟ كم الارمن وين صاير؟ كلش بعيد ايام السده. يا عيني ليش تحط حواش حتى ترحين السده الهندية؟ لا خاله نجميه، سده بغداد مو سده الهندية. بس كلش بعيد. واحنا جينا عليك خاله نشميه، قلنا بلكن عندك حجره فارغة ونقعد عندك. والمحروس بالله شو يشتغل؟ نجار خاله نشميه بس من صدق. يا عيني مبين محروس بالله. او انت ما ناوية ترجعين لاهلك؟ خاله نشميه بعد هاي هي. الاهل اللي يردون يبيعوني ويكسرون رقبتي لا اعرفهم ولا يعرفوني. هذا يعود الك، بس انا اريد اعرف حتى لا بعدين اطلع مو خوش ادميه. شو تقول عيني محروس بالله؟ معقولة خاله نشميه، بس انا انجبار من الشغل للبيت ومن البيت للشغل. خوش، اذا هيجي اعطيكم ذيك الحجرة الفارغة. الحوش بيه حجرتين، حجره الكم وحجره الي. الله يعطيك خاله نشميه الله يعطيك. تعالوا شوفوا. اني حالفه ما اجرها لاحد، بلاكة الله غفور رحيم يعرف شكو بقلبي. تعالوا شوفوا. اعرف دقايق الاهل عاني اعرفهم. يردون يكسرون رقبة البنية مثل ما رادوا يكسرون رقبتي، واني بعدني مثل فلعة القمر. بلاكت راويتوا من نجوم الظهر، وذاك الوقت خب مو مثل هالوقت. البنية اللي كانت تقدر تفك حلقها وهسه تطلع بالجادات وتروح للسينما. يا عيني محروس بالله كل شيء تقدر. لا والله خاله نشمية كل شيء ما تغير، كل شيء تغير، ليش احنا ما نشوف؟ هاي هي يا عيني مطور الشباب يوم ونص. يا هلا بيكم، يا هلا ويا مرحبا. حسين اليوم بات هنا اخاف وحدي. زين صار. الله وياك، الله محمد وعلياك. ام حسين، ام حسين. هاي تنغصت لك هاي الصمونه، اكليها ويا الشاي. شنو هالزحمه؟ ماكو زحمة على بختك، ماكو زحمة، ظل عندك العافية. الله وياك يا ابي. سلم عليك. الله وياك.